هذا ونحكو فقصيتي وتزاد الظهور مكثير بتسرو أي نسعد ماشي المعقول أساقي بغي غاد الشنو ديني غير لندقول تقصيتي قدراني تعدادي اللف تقصيتي قدراني تعدادي اللف أنا يا حبيب دبر في الليل ولقض عليا تقصيتي قدراني تعدادي اللف تقصيتي قدراني تعدادي اللف يا حبيب دبر في الليل ولقض عليا الوحش الفرنسيني. عاش سكان قرية عصام بلدية سطيفرة دائرة سيدي عيش ولاية بجاية أحداث اليوم التقليدي للذكرى العشرين على وفاة المطرب الشعبي الأمازيغي يوسف أبجاوي ببرنامج احتفالي لمهرجان فني نظمته الجمعية الثقافية إثري إبوراين، أين حضر العديد من المطربين المعروفين في المنطقة وعائلة المرحوم وكذا محبي هذا الفنان. تزوراوني نازو فلون سوفي سوني غوريتي فيان تيكل تم زواروث هرداك غارت من تيفورينا تايوان تنتيفرا اكل تولا من سمكتا داس 20 سكواسن افر واحد تجديد كاين تقبالي دا يوسف بجاويه يشنا نوكا 40 سكواسن يشنا نيد لستو ثلاث تايري تامور دوين دي شدنا رغوراز دا يوسف غاسولا ما يغاف غفالن تقولوا ناس الكام كان غاسولا ما يروح ذاين تقبالي تسا يس امضيق من كل لوان ودا يوسف ماشا ذاغن يرنا غروي ذاك اللي سينا مولود مع مريم اسولا ما ولا شي تيلا ولا خطره فريدي ديبوي ذا فريد غزيفن شنا لا شنو شنا جديقن وستاوشي سحلاون دي مسلين نيس القاين تقبايتي شبعان يكجبي ذا بنان شنا سكواسن 40 مي ذا سكواسن 96 تجميل تاكي يخدم يوسف بجاوي ادينا غير كل تنميرتي وقادي جوساني وقادي توجدن مراد لي l'association l'étoile culturelle de نيفوراين نكوني نوسا دار تجميل تاكيني نروح نويا سي جديقن اقدر نوغال دار تاكيني نجمع ندير كل الغاشي تجميل تاكي نتايمو توغ دي زريارة نتايمو توغ دي زريارة معنا 3 مطوطي سي لاميس دينا كان تنميرتي لكل ويني وقادي لانداكي ماذن كيني ستوغاشي سي دوكيا ستوغاشي سي ديمغورا ستوغاشي لو كانوا لاشي مزوره سليمان عازم امن تسام يوسف ام علي زروقي ام الا قد نشنو يانا الا البروي ودس الغاره شد الدرام لا معنا نيوي غفريدي مزوره ان شاء الله نكمل هكا نضرب ذي ربي سبحانه وقادي يدي كان تورا داوينا فريدي لهان خاطر مزرين انا نسد كانوا زميلنا زرنا نداروحن شنو تقبايلتي لاقا تنطف افوس دق فوس انا معاونت مونا معاونت راه بويكار انا غبراني غادي الشمال غيعاون الا كان معاونت في ثلاثه في مزروي في زورار في مزوغ القبايل الدنيا تنميرتي الكل تنميرتي لي ديتورينو ثاني دادا كويديا لو كانوا لا شي تنتساو يزمير غير داسا خاطر قسمي موت ورقاز ويسعي غير الطوموبيل انا ويس ديبلاسين ما وندنا تنميرتي الكل يكون ويس لي جورناليست لا صومام لا شان دو لا لي شان تقبايلي تي الكل ندملن سوا غاون السلام ذا قران اسنيني تا هذا يرحم ربي وقاد يموتن هذا يسيغ ربي وقاد يدي قران وكنا ربي وفريد الخير ولا يكونوا قيمه ديال هنا هذا الخير صحيت تجميل تايا رانا كان يوسف بجاوي داني الهان تساد زعما غادي نغتي لوانيس خاطر انا زور اون كونتابيليز با بار نومبر داني خاطي من كل ثيكل تكراس خدم الحاجه وانا زور تسيلي كلاوانيس ورجعنا ديمتونا زور يوسف بجاوي
c'est un chanteur, c'est un artiste d'une envergure nationale. Il a côtoyé de très grands noms de la chanson algérienne. C'est un ancien. C'était le pionnier, c'est le pionnier de la chanson d'ailleurs. ما ندرد كان لافالي د لا سومام ديال واني ونسعر غطاس ينازورن زمالات نحسب ضد نفوس لا يوسف بجاوي الا زروق علوان شريفه صدقه بجاوي عبد الله بجاوي فوالا دونك زمالات نتي ذا منزوم كشنان ذاك مرتنا ديون إشنون ثوغاشت إقعاش يقدر سي توجور اسومي يقارن كيما شنو خفاير اي بي ذاين يقدر il a assumé ça il a toujours assumé دائما اني كيبغى ولي سيقارن يد ودي فيرارا سي ان ارتيست اوتونتيك نكيوني يشبان والسينغال اطاس لو معنا نميا كاريو تيكلت des Français en 88. On a dîné ensemble, on a passé toute une soirée. C'était la première et la dernière fois qu'il nous a. C'est quelqu'un de très ouvert, il parlait ouvertement, avec grande chaleur, il était chaleureux. Il n'y avait pas de tabou, voilà le souvenir que je garde de lui. C'est un grand artiste, et puis il est jeune et quand on parle des anciens artistes, des anciens chanteurs, des artistes qui ont une telle envergure, à la limite, ce n'est pas à lui qu'on rend service, on sort en service à nous-mêmes. Il y a des gens qui Farid Farraghi, il y a des gens qui يون إنك نيد عقلك إنك نغاس خاطر تعقل ضمنك et ça c'est important alors سينا عقلي منه وثاني ثنوات. ولد المغني والشاعر والملحن يوسف عليوش المعروف باسمه المستعار يوسف أبجاوي يوم 16 ديسمبر 1932 بقرية أيث علوان بلدية أكفادو. ترعرع في منطقته ثم رحل إلى العاصمة ليأخذ الفن الشعبي عن كبار المغنين، وفي التسعينات هاجر إلى فرنسا كبقية الفنانين هربا من الإرهاب إلى أن توفي في باريس يوم 28 أكتوبر 1996 ودفن في مسقط رأسه. الزول في الأول كمال زيرام جورناليست نكيان دا يوسف أبجاوي الله يرحم ربي ملي غيدس قد 92 خدم غاسنا انترفيو الجيري بيبليكا تيك جديد قال جدان شنات قبايليت ذا مداني حمل الغاشيه ذا سيد عايس كتو دارتيس إن يسروح عمي تيتيكي زرانا كتحمل دا يوسف ذا نازورا مقران تيك جديد جدان شنات قبايليت نتا ميسو كفادو لا معنى اسمي قملال الشيخ صدق أبجاوي الله يرحم ربي يفكي اسم يوسف أبجاوي يعني انا في قايت الجهه تمور القبايل دا يوسف ذا غرباز يمدي ربا اطاسي نازورا دا يوسف يبدا الشناك في قايت السيني يروح للجزائر السيني يزقر لفرنسا يملا عمراوي ميسوم عمراوي ميسوم كي سي لو فونداتور دي شون مودرن الجيريان الا لوركستر عمراوي ميسوم او طونك ميوزيسيان اي شونتور ومن بعد السيناك 59 يرد تيغاري تمورت يميقرو حار تونس يتسكيك تربح لا تروب ارتستيك دو افلان تربح تيكنودانا كتي موراد دونيت يوكنا السيوضن الصوت الجزائر دي طراد الجزائر طلبن تيل اللي تمورت الجزائر لا تروب ارتستيك يلا فريد علي يلا احمد وهبي يلا سيد علي كويرات اطاسي قلنك تربع تاكيا السينا يميت فرا الكيرا دا يوسف يلا ذي مضبا لوركست فاريتي راديو تمورت الجزائر يرمي 69 ومن بعد السينا يكمل مشواريس دي فرنسا زمراون دينيا ثوغاشيس حملت نماذج قديمه نماذج جديدا اماذي مزينه اماذي مقرانا دا يوسف يشنف تمورت الجزائر يشنف قبايليت يشنف النيف نسيسي قال النيف وصناغ يمزوره
ذا شراديني دا يوسف يموت دي فرنسا لمعنى يختار يمطل كفاذو كثا دارتيس كذا علوان اسن صواب الرحمه يمين تيقاري قوما ولا كميتسو نكاسيني غدا يوسف يقوما ولي واكيتسو فتاغش تاقي قوما ولا كميتسو ذا شوي دينا كران انترفيو دا يوسف اون 92 انا تاغش تاقي مشي دلول انا دملا غيون قشيش يوني مزين نمشلي انا دملا دون ان جاردان بوبليك الجي يقاري يتسرون يقاري قوما ولا كميتسو يقوما ولا كميتسو تاقشيش تنهد سيغنسا ومن بعد كسناس كانت سوايض تقيم الشامة يقاري قوما ولا كميتسو قصي طاقينا حكايه ثاقيه دا يوسف يخمد ان شيدوف تاوش نحمل اطاس ايه غاس نصوض رحمه اعطيكم صحه الزلف الاول الساقيني عقلا لاقي وكنا نرفز ميلتي دا يوسف في السيا فوربي دا يوسف ديون وفنان ديون نزور يكشنونا كني قوم يكشنون يعني بليزيور سوجي يعني طاس توغاشني نسي قاعد فيني الغاشيه وديون وركازيك خدم من طورا الى دي فرنسا يشنو من بعد يروح يدار لوركاز دو فلان يروح على تونيزي يدار لوركاز دو فلان الى سيوني محسوب بريسك بليزيور بيي لو موند اونتي بريشي لا بارول بور لا ريفوليسيون سيتادير يخدمين ميك زمان كل يوم كي يخدم يوكن يفغ لو كولونياليزم فرونسي ديالو مجاهد يخدم لنا افتمور في الجزائر ودا يوسف ديون نيشنان اطاس زلاتين ديقولان ارضا سنس لغاشي وتعاود نست وراشا كي سنلفونكا زمر غادي دا يوسف ديون السنه لي زاني 80 دي فرنسا قوسمي السنه غير ميدا سمي قموت اون غاردي دو بون ريلاسيون زعما داك الناس في السيا فوربي نسمي ديال الجزائر نسمي ديال فرنسا ونكيني دا يوسف قراس ماشي يوسف بجاوي قراس يوسف قيثي يو تيك تناس لا سلامة دا يوسف قيثي عدينا تيا هنا سفري هنا سا جوري دو دوني سو نو مالوريزمون هنا دي الوقت هنا نكون شغل الثوره يافي لو بروبليم دو لا ريفوليسيون هنا دون خماري ونشتاقيني هنا دمي كونوا يتخمع تكون ساعه فوالا ابوبري سكو جو بو دير سور ديس الفرح ذا مقراني دوسير وكنا تسكير يتجميل ثاقي يتسوجد هذوك اللي وراين يوسف بجاوي شناي مقران قبايلي يونو شناي دي جانا كروج يونو شناي خمن تزلاتين يشبحن تزلاتين زديقن يخدم ثقبايلي يانا تقبايلي ثنا ارسان تقبايلي صحان استزلاتين نسيت نكر نكيني استيما ذي اسمي مشطوحه صلغات اتصل راديو شندو ذي الوقت النيا نسلاسك ميم اون فامي فوالا يوسف جاوي سي ان ارتيست انزمنا نسلون فامي ذي وندي جانا كاروج قبايلي تا كاروج كي تدف يال تاسوثا الصوت غاص رحمه وسياد الساكي ماشي كان وحدي وسياد هذا كان شونتور ايطاليان لو شونتور ايطاليان كي نخمن ديون كيدس اون ايطالي لينا يتملا الفيستيفال انترناسيونال دو ريميني بوحدي دارت مورت القبايل هو كان هذه السين العوايدنا هو كان هذه السين ثمورتنا هو كان هذه السين يوسف بجاوي هذه السين زال يكسع يوسف بجاوي وثي السين راه مي كيف غير غاثي السين يوسف دار ذاكي وكنا سير تجميل نتسا 36 سولا نتسا وذي يغال السياقي هذا يوي ترزف يشبحن دي ثمورت القبايل هذا يوض هذا سنه هضر في يوسف بجاوي وسنه هضر في الشنان يوسف بجاوي فوالا Azul Felaouen, je suis très heureuse de partager ces journées avec tous les villages de Assam pour cet hommage à Youssef Bjaoui. Et je crois que nous sommes tous méditerranéens. C'est vrai, je suis italien, zayen algérien, kabyle, mais nous avons beaucoup de choses à partager. L'histoire kabyle est un patrimoine de l'humanité et je suis très heureuse d'être ici. Merci à Zayen et merci à vous pour l'organisation qui est fantastique. Merci beaucoup. Très joli de Zayen. J'ai un bon prof, je suis en train d'apprendre un petit peu de kabyle. Et l'amsela, ذي وندي ذكرى أني ذا البغزدغا سخل أجد زادزا لمسلا ذي وندي ذكرى أني ذا البغزدغا سخل أجد زادزا ثنمرت
رفض الكاس نشرب ولا وذمي مرداخ مسوير صورة مثغب أنو ذاغي روحي العقل وما سكر صعيغ صواب بلاك السيمي سعفتي الحباب يعدى في البطل رفض الكاس نشرب ولا قدمي مرداخل بسويغ صورة مثغب تذاقي روحي العقل رفض الكاس نشرب ولا قدمي مرداخل بسويغ صورة مثغب تذاقي روحي العقل مسكر صعيغ صواب بالك السيني بيربك صافينا الأحباب أحباب للغاد مسكر صعيغ صواب بالك السيني بيربك صافينا الأحباب أحباب للغاد الدورني تقليد الظلام شدها غد ولي غود من القود القمي ودار صقال ميدي مكتي الخيالي الدورني تقليد الظلام شدها غد ولي غود من القود القمي ودار صقال ميدي مكتي الخيالي هل كنت كمي قزران الدواوات صدق فوسي ورقان غسمان وظان ممود غد نبيري هل كنت كمي قزران الدواوات صدق فوسي ورقان غسمان وظان ممود غد نبيري رفض الكاس نشرب ولا غدمي مرداخل بسويغ صورة متغب تذاقي روحي العقل